يا سائلا والذهن منك تحيرا، أي الرزايا في الوجود الأعظم ما نال أحمد من صنيعة صحبه من نعته بالهجر وهو الأعلم. يا رسول الله، أم من حرقهم للدار بعد ثلاثة وزهراء وفاطمة، ويد الضلالة للزكية تلطم، أم كسر أضلاع النبوة والهدى وسقوط محسنها يا شهيدا آلم أم سوق حيدرة الوصي مكبلا، أم سوق حيدرة الوصي مكبلا، وبحاله رب البرية أعلم. أم سم كبد للزكي بجرعة حتى تقاذف من حشاشته الدم، أما جرى يوم الطفوف بكربلاء يا أبا عبد الله، أما جرى يوم الطفوف بكربلاء حيث الألوف على الحسين تزاحموا عطشا وحرب واصطكاك أسنة، والرعب في ساح العيال مخيم، صرعى على حر الثرى أصحابه، ورؤوس أخوته القناة تتسنم. يا سائلا هل حار لبك أو درى من يا ترى في من ذكرت الأعظم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن التاريخ الإسلامي لم يكتب بأيادي نظيفة أبدا، لم يكتب التاريخ وهو ظالم في حد ذاته في عصر رسول الله صلى الله عليه وآله، بحيث أن يكون الراعي الرسمي لكتابة التاريخ هو رسول الله صلى الله عليه وآله. ولم يكتب أيضا في عصر أمير المؤمنين عليه السلام، ولم تتيح له الفرصة لذلك أبدا. توالت عليه الأمم والناس والحروب من كل جانب، فلم تكن هنالك الفرصة حتى يكون أمير المؤمنين عليه السلام هو أيضا الراعي الرسمي لتدوين التاريخ. وذلك ما نجده في عصر الخليفة الأول، عندما طلب من المسلمين، ولعل هذه هي البذرة الأولى لتلك الشجرة،
مو شجرة آل البيت، لا، لتلك الشجرة، إذ قال للمسلمين: علي بالسنة، أي بمعنى الأحاديث المكتوبة والواردة على لسان رسول الله صلى الله عليه وآله. حتى فرح المسلمون بأن هنالك للأحاديث سيكون هنالك من جامع. كل المسلمين مولانا في ذلك الوقت قدموا ما عندهم من أحاديث لرسول الله علما للخليفة الأول، حتى صارت كأنها تل عظيم، بقى مولانا مقابلهن إلى صلاة الفجر للصبح، لا يعلم لا يعرف ماذا يفعل بتلك الأحاديث، والناس منتظرة أن تجمع تلك الأحاديث في كتاب واحد. تنص بعض النصوص أنه كانت ما يقارب عدد الأحاديث النبوية الشريفة وخطب رسول الله صلى الله عليه وآله ما يقارب 20,000 حديث. يوم ما أصبح الصباح حرقهن كلهن ولم يبقى على حديث واحد، وذلك بحجة إننا نخاف على نص القرآن أن يختلط مع السنة. في عصر الثاني إنه نهى المسلمين عن الحديث أو نقل الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن ينقل حديثا واحد إنه يحاسب. أول ما كتب التاريخ كتب في عصر معاوية ابن أبي سفيان، فإذا كانت الأقلام هذه الأجيرة حقيقة إذا كانت بيد هكذا شخصية، ماذا تريد أن تكتب أو تدون؟ هل يعقل أن يكتب عندما يأتي بالسيرة بأن أمه هند هي من صاحبات الرايات الحمر مثلا، أو أختها وهي الخالة لمعاوية؟ هل يكتب بالتاريخ إنه هو نفسه معاوية مشكوكا به ب4 من الآباء وواحد من عدهم عبد؟ هل يعقل أن يكتب بالتاريخ الإسلامي إن أبا سفيان طرد أمه هند من البيت يوم ما أرادت أن تضع وليدها، فذهبت مولانا علما إلى المكان الأسطبل اللي ينجمع به الخيول، فولدته هناك في ذلك المكان، وذلك بمعنى تبري من أبا سفيان علما لولده معاوية. ماذا يريد أن يكتب بحق أبيه أبا سفيان؟ من المغالطات الموجودة هو هذا الحديث، وذلك ما تربينا عليه وتربى عليه جيلا من الأجيال أو عدة أجيال، وهو من دخل دار أبي سفيان فهو آمن. كيف لرسول الله، وهل نعقلها حقيقة، أن يقول رسول الله بإن الأمان وكل الأمان وكمان الأمان وكماله في دار أبي سفيان، وهو القائل في حقه في حق أبي سفيان، والقائل رسول الله: لكل نبي فرعون وفرعون أبو سفيان، فكيف لرسول الله أن يقول من دخل دار أبي سفيان فهو آمن؟ كيف لنا أن نحارب هكذا أمة وإن رسول الله صلى الله عليه وآله جعل في بيوتهم الأمان؟ ولكن عندما نصفح بصفحات التاريخ نجد أن المعني بأبا سفيان هو غيره هذا أبا سفيان الذي الجمع أو المخالفين يوم ما يتكلمون عنه برواية أن أبا سفيان في نص من النصوص هو ابن عم رسول الله صلى الله عليه وآله من بني هاشم، وبرواية أخرى أن أبا سفيان هو واحدا من أعمام رسول الله صلى الله عليه وآله، وليس المعنى بأبي سفيان هو أبو معاوية اللي هو جد يزيد.
هذه من المغالطات التاريخية. ماذا يريد أن يكتب في حق أبوه، في حق أمه، في حق جدته المعروفة على صعيد واسع في تلك الحقبة؟ لا، بل إنهم مولانا يوم ما أجروا الأقلام صعدوا أناس إلى الثريا، وذلك على حساب أناس آخرين، بحيث أنه يوم ما يجون الأبو رسول الله عبد الله وهو ولي من أولياء الله، وبنص حديث رسول الله وبنص القرآن وسيأتينا إن شاء الله بأنه في جهنم. مو يقول ذاك الذي يسأل رسول الله، وإحنا هاي الرواية بالمناسبة نضربها عرض الجدار، عرض الحائط، ما ناخذ بها. ليش؟ لأنها مخالفة للنصوص، وخاصة وإنها مخالفة للقرآن. شي يقول له؟ يقول له يا رسول الله أين أبوي وأبوك؟ أبوي وأبوك وين؟ يقول لك كلاهما وين؟ في النار، في جهنم. أوليس إن رسول الله هو القائل إن الله أول ما خلق الله أنا؟ بعدها بيومين قال لهم أيها الناس أول ما خلق الله علي بن أبي طالب. تعرف مولانا أكو بعض الكلام واحد يبلعه، مو ترهم، بس أكو مرات بعض الكلام يصير غصة، بعض الناس مولانا لا ما تتقبله. هذا مولانا ما تقبلها. قال له يا رسول الله أولم تقل بالأمس إن أول ما خلق الله أنت؟ أشو اليوم تقول لنا علي بن أبي طالب؟ شنو القضية؟ يقول تبسم رسول الله وقال أولا تعلم إن الله خلقنا من نور وجهه، خلقنا الله أنا وعلي من نور واحد، خلقنا الله من نور وجهه، ووضعنا في صلب آدم. انتبه لهاي النقطة، ووضعنا في صلب آدم وكنا نتقلب من الأصلاب الطاهرة إلى الأرحام المطهرة حتى انقسمنا، فوضعت في صلب عبد الله ووضع علي في صلب أبو طالب.